ديرة ديرة، والشعب تايه ولا يعرف مصيره، بينا كل شدة تمر. من تتمرض، من تحتاج، شلون بهاي؟ اتمرض نوبه تاخذ من جيراننا دي. هسه تطلبون 75,000 من زمان، لكن انا قلت له عمي انت تطلبون 75 باكر عقبه اموت، قاعد تموت محاولة المهم مبرزم. طبعا القهر. اقول تالي شيب ابيض، وين اروح؟ يا للطين يا اللي يقول لك هات، ايش اسوي؟ اظل قاعد. زين عندي بنيه، زين ما تريد ملابس، مرة والله المرة ما يخالف كبيرة اشوف. امس تقول بابا نريد ملابس جايين العيد، ما اقدر اقضي لاهلي بعد، ما اقدر احكي لك ابن اخوي، ما اقدر اصيد. احنا ما يخالف ربعنا شلون بينا، شلون بينا. كنت يوم من الايام تتوقع يصير بيك هذا اللي صار؟ والله شو اقول لك ما ادري. زين الاهل، الاقارب، الاخوة. اخوي رحت له مرة قال ما عندي، روح اطلع. تحن علي والله حيره. الحكومة قاعد تباوع عليكم زينب والناس الخيرة، شو تناشدين؟ اقول لهم مبرده الحر كتلنا. يا هم تحاكينهم. الناس الخيرة، الحكومة، اي واحد يعني اللي عنده وشبعان. شو تقولي لهم؟ حاولوا بركة يطولنا مبرد الحر، حلصنا اهم شيء مبرد علينا. لا حول والله ما نستحمل الحر، والله العظيم كل ساعة بالماء، نذب ماء على واحد. بين رماد طحنا من يدلينا بصبحنا، ما حد يغص بملحنا شلون بينا، شلون بينا. الدول متونسه بوجعنا، نعجن الحنة بدمعنا، واحنا ما يخالف ربعنا شلون بينا، شلون بينا. والله يا طيبتنا وين تريد بينا، ليش وبس القبور تحل علينا.